مش عارف الفيديو صور ولا لا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، صباح الخير. بعمل لكم شاي زردة على البحر بميه، ميه بحر طبعا، ميه عذبه، بس فين بقى؟ اتفرجوا كده على المنظر وشوفوا الجمال اللي انا عامله. جبت السبرتايه، وطبعا انا جبت قهوه، انا معايا قهوه طبعا، ومعايا شاي زردة. واو، بص بص بص. مين اللي عايز يجي معانا هنا دلوقتي؟ بصوا السبرتايه مولعه، النار مولعه. شفتم؟ اوعى تطفي، اوعى تطفي. شيل الكوبايات. ما شاء الله، مولعه لسه. عايز اقول لكم، انت تحس بالمتعه دي لو الميه جت تاني هننقلها بره. ما شاء الله. تعالوا اوريكم الاجمل من الجمال نفسه. هات شويه شاي. اعتقد ان الشاي ده كده هي ايه، النار لسه مولعه. حط كده شويه. ما شاء الله. هات بس السكر. بصوا شاي زردة. يا باشا اي حاجه منك حلو. نطلع بقى بتاع سخنه، نطلع فوق شويه. هنص ولعت. مش عارف انتوا شايفين النار ولا لا. طبعا المكان هتسأل حالا المكان فين. هوبا بصوا انتوا طلعتوا فوق برضه، ما جت ورايا. المكان بعد عجيبه ب 25 كيلو في الكهف. انا مسميه على جوجل خرايط اسمه كهف ابو حنين. لو كتبت كهف ابو حنين هتجيبه، لكن هو المكان اسمه المتاني، في المساني. احنا في المساني، انا سميته كده من باب التهريج، يعني من باب الهزار. حبيت تيجوا المكان بعد عجيبه ب 25 كيلو. لو كتبت على جوجل كهف ابو حنين هتلاقي المكان. المكان اهوت زي ما انتم شايفين كده، ما شاء الله لا قوه الا بالله. تحفه فنيه، سبحان الملك وسبحان الخالق. حاجه كده ما شاء الله. ما شاء الله. اعمل لكم شاي زردة على البحر. استمتعوا بجمال المكان. المكان رائع واكثر من رائع بمراحل. ما شاء الله. شاي زردة في حته بعيده، مش قهوه في حته بعيده بقى. نفكر لها بقى المره الجايه. خلينا. ما شاء الله.
الشاي دوت الرغيف اهي ان شاء الله. طبعا اسامه صمم يعمل اللي انتوا شايفينه ده. انت مش جايبه كده. لا انت مش هينفع تقف. هات يا أس. هات يا أس. هات يا أس. بصوا يا جماعه اسامه هيصمم يعمل ايه؟ صمم يعمل لنا الحجاره دي عشان انت عملت ايه؟ انا بقول لك انا مش شايف حاجه في الشاشه. ولا انا ولا انا. بس انا بص على الزرار ده احنا بعد كده. هو عامة انا مش شايف الفيديو، احنا هنصب وخلاص اهو ما شاء الله. السلام الكوبايه دي هتقع. هات الطربوش بتاع السبرتيه ده ما نقفلوه. انا مش عارف الفيديو شغال ولا لا، اتمنى يكون شغال يعني. طفته. طب ما نشيلوها نشيلوها وخلاص. بس هي سخنه بس يا عم خلاص. انت بتعمل ايه؟ انت بتعذبها ولا بتطفيها؟ حطها في صندوقها ودي معاها. بصوا الشيء دول ما شاء الله. ناخد كوبايه واسيب له كوبايه. على الكاب. تعال خد كوبايتك يا عم يا الكاب. معرفش الفيديو باين ولا لا. كفايه عليكم كده، اشوفكم على خير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم.